لي على البطاطا كيفاش جات. هانتوما شو كي درت لهم البنات. العشق ديال اسماعيل. والله يعفو عليك سنتي. هادي بطيطه في الفران سي اسماعيل. قطعت البطيطه، درت فيها شوية الملحة، شوية ديال زيت العود، الربيع المجفف، الثومه مجففة، البصله مجففة، ليحه، شوية ديال التحميره، شوية البزار، des herbes de Provence يعني اعشاب منسمه. وصافي غادي ندخلها ليه الفران باش نصيفطها ليه مع الهامبرغر. حاولوا تسرحوها بحال هكا باش طيب كاملة، راه vite fait طيب. تيبقى مشهي مسكين les frites، و les frites لا قليتيهم وصيفتيهم ليه ما تيبقاوش زوينين، مازال هكا تتبقى ما هي مسلوقة ما هي بحال ما بين مسلوقة والمقليه. Donc ça se mange، تتكال، ça passe، تدوز صافي. كيسه ديال الهامبرغر. غنصاوب ليهم pancakes ال goûter اسماعيل، بيضة، مقادير اللي غنقول لكم هنا راه ناقصين حيت ما لقيتش عندي ال force suffisante، donc انا غنقول لكم مقادير exactes normalement. بيضة، قبيصات الملحة، و 3 ديال المعالق normalement ديال السنيده، مع انا la quantité غنديرها قل، غادي ندير غير 2 معالق ديال السنيده. هي normalement بيضة، 3 المعالق ديال السنيده، sachet ديال la vanille، غنخلط هادشي بعدا، وغندير معلقه ديال الزيت، وكاس ديال الحليب من الثلاجة عادي. وكاس ديال الدقيق. وخماره ديال الحلوة. خلطوا هادشي كامل. المهم la consistance كيفاش تتكون بحال هكا. من بعد غنجيب هاد القريعه هادو ديال les sauces وغنخويه فيها كامل هاد الخليط، هي اللي غتعاونني في باش نحطهم في المقيله. المهم هنا راه ما تيبانش لكم تنخوي. Voilà، صافي غادي نسدها ونمخضها مزيان عاوتاني. قولي على البطاطا كيفاش جات، هانتوما شوف جات زوينة. دابا غنحطها ليه، غنديرها ليه هنا نيت، غنحطها لتحت ونحط فوق منها الهامبرغر je pense باش يسخنهم au même temps. غندير papier d'abord، ندير papier عاد نحطها، c'est mieux. هكا نحطو هذا هنايا. وهنا سالينا ال papier ونسدو على هادشي تقريبا. دابا نبداو نصاوبو هاد les pancakes ديالنا. ملي تديروه في هاد القريعه عملية. بسم الله، نديرو ليه الزويقات. هادي زعما درتها بحال nounours تنقادها مزيان في الاخرين. سيري لهيه، ويلي ويلي ما مالهم تيتلاصقوا. شي serviette فاش نحطوهم. اليوم اكلات سريعة وزوينه ودغيا تيطيبوا. دابا الدراري راه يلاه فاقوا، انا راه صافي راه presque terminé. نديرو ال nounours مزيان. شدو راسهم شوية عاد نقلبهم. تحمروا نديرو دينا حتى لهادي. غادي تطيب صافي. تديروا le corps يشد راسو واحد شوية، عاد نديروا ليه الودينات. دابا نديروا ودينات باش ما يتخلطوش مع بعضياتهم. صافي نتوما ها هما هادو اللي درت بحال nounours، شفتو كي جاو. وهادو العاديين تيجيو زويونين. شوف، بغيتي هادو ياك؟ اه. نحطهم لك ونحط لك نوتيلا حداك وانت دهن الخبيز خبيز؟ دهن البانكيك وكل. يعطيك خبيز. خبيز. يلا اجي، النوتيلا ديالك وها موس، دهن وكل. العشق ديال اسماعيل البانكيك. درت لكم مفاجاة اليوم، ما كنتش ناوي غنصايب لكم بانكيك. عرفتي المشكله؟ ما لقيتش ال force، لقيت واحد la quantité صغيرة وقللت. كنت نقول لك ما صيبتها. لا، قللت من سميتو، قللت من الحليب باش ما يجينيش جاري بزاف ودرت. شوفي ورا. باش تجيني la quantité ديال شوفي اختي هنا. ال force هي هذيك. شوفي هنا، ما كاين لا دجاج لا لحم لا حتى حاجة لا خبز، ها سيري. دي معاك شي حاجة تاكليها؟ غتذوقي مع خوك الكراطان زعما؟ ممكن. والله يعفو عليك سنتي. يلا bye bye. bye bye. يلا bye bye كبيد، اتغدى مزيان. يلا يلا bye bye bye. دابا هذه الحصة الصباحية سالات، انا تنسخن حرشه باش نفطر، وغادي ندير معاها كافي. دابا هذه الحصة الصباحية اللي من 6:30 7 حتى هذا، من 6:30 7 9 وقسمين 9:15، هادشي اللي تيكون الماكلة ديال ال lunch box والتستاف والترتاب والتشطابه. نتوما الشطابه راه مازال واقفة، يلا درت التشطيبه وصلتها حتى الكوزينة، هي حطيتها، غنكمل التشطيبه حتى لهنا ونجمع كلشي. هذه الحصة ديال ما بين 6:30 ل 9:15، فهمتي؟ خرجوا الدراري، عاد دابا تبدا الحصة ديالي اللي فيها غير شوية. الحصة ديالي انا فيها غير شوية، فيها غير فطير واحد 10 دقائق تفطري فيها صافي، نوضي الحصة اللي من بعد اللي فيها الطياب والغدا، ولا كنت غدوزي شي جفاف، تمشي للحمامات الا كانوا موسخين، المهم comme ça. هادشي ما كان، هذا هو programme تقريبا اليومي من غير نهار الاربعاء.